الأكاديمية الخاصة بالمرحوم أخي وزميلي أحمد راضي. بالعكس احنا نبارك هذه الأكاديمية، وأي دعم راح يحتاجوه أنا راح أكون مستعد لتوفيره لهم. وراح يكون العمل عليها من عمر 8 سنين إلى عمر 16 سنة. راح يكون لها برنامج، احنا في صدد تعاقد مع مدربين أوروبيين على مستوى عالي في الفئات العمرية من أجل وضع برامج موحدة لهذا الغرض.